glisser, déposer sur texte. Can glisser ou can déposer sur le texte. السؤال اللي درت هنا درت واحد النص بحال واحد لو تكست avec des questions de compréhension والجواب على الكيسيون دو كومبريهنسيون بغيت التلميذ يهز الجواب ويحطو قدام السؤال المناسب ليه. لاجو تاع هاد لا كيسيون كما قلنا بنفس لا ميثود كندير اجوتي اون كيسيون قلنا كليكي غليسي سور غليسي ديبوزي سور تكست. ها هو كنسيليكسيوني وكندير اجوتي. ملي كندير اجوتي كنطيح اوتوماتيكمون في هاد لا فينيتر. نون دو لا كيسيون تكست دو لا كيسيون. انا خديت واحد لو تكست كاين بزاف لي سيت فيهم دي تكست بالنسبه على حسب لي نيفو. هنا اوتوماتيكمون ردوا البال ها الاسئله مع التكست في لا زون دو تكست. السؤال الاول لي بيرسون بلوكي دون لا غروت سون دي. ردوا البال عندي جوج تاع المعقوفات اوفرونت وجوج المعقوفات فيرمونت وسط منهم واحد. غنشوفوا علاش. السؤال الثاني en combien de temps sont-ils sortis de la grotte? 2. Ils souffraient de 3. En sortant de la grotte, qui a utilisé Saturnine pour transporter les bouts de roche? الجواب هنا. هاد الأجوبة كاينين هنا في هاد التكست. كيقرا التلميذ يجاوب على هاد الأسئلة والجواب اللي غادي يجاوب فينا هو. اولا لا نوت اتريبيي هي 4 نقاط. الفيدباك ما كيهمناش. لي شوا ردوا البال هنا لي شوا. شفتوا دابا المعقوفات افيك ان نومبر الداخل. هذا هو الدور تاعو. كتقول بان السؤال الاول ها الجواب تاعو ها الجواب تاعو والسؤال الثالث ها الجواب تاعو والسؤال الرابع ها الجواب تاعو. زدت 5 وزدت 6 باش نتلف التلاميذ. غادي تزادوا تما دي زيليمون باش يتلف التلميذ. الا كان سبه يتجمع بنص خماني الدغيا وبين قوسين غير من باب الدعابه هذه. لي سبيليولوج ياك لي سبيليولوج باردون. لا ريبونس الثانيه 4 heures une légère déshydratation une brouette وزدت هادو اون موش لا بيكي ولا مارتو بيكي باش نتلف شويه التلاميذ. هاد لي جروب وهادشي كلشي اللي علمك ما تمسوه ما والو ما تقربوا ليه ما ديروا فيه والو. بديت تزيد تلف التلاميذ بدوط ريبونس زيدهم هنا. كرييتي بليزيور كيسيون بلوس كو سا زيد لي زيليمون تاعهم هنا وخدم ديما بهذا المعقوفات. راه عرفتوا كيفاش كنكتبوهم في الكلي كنوطيو على الت جي ار افيك 5 فين ماشي في البافي نيميريك 5 في الفوق تاع تحت لي توش دو فونكسيون تحت اف 1 اف 2 اف 3 راه كاينه تما 5 الت جي ار 5 راه كتعطيك المعقوفه اوفرونت و الت جي ار la parenthèse fermante كتعطيك لا كروش فيرمونت. فيدباكم بيني ما عندكم ما ديروا بها لي طونطاتيف ملتيبل تاعهما اكسيتيرا طان. اذا كنرجع كنشوف لا كيسيون تاعي. ها لا كيسيون تاعي ها لو تكست انسيرا ها لي كيسيون ولي زون عندي خاويين. اش غادي نكليكي غليسي؟ قلنا غنكليكيو ونغليسيو سور دو تكست. غنهزو نحطو على لو تكست اللي هو اش لي بيرسون بلوكي دون لا غروت سون دي. غيقلب الدري هنا. الا فهم التكست وقرا مزيان راه غيهز لي سبيليولوج لي تلفاتني هاد الكلمه الثانيه لي سبيليولوج باردون. ثم لا كيسيون الثانيه كومبيان دو طون سونتيل سورتي دو لا غروت. يقلب هنا الا قرا التكست راه لا ريبونس كاينه انسي دي سويت. بغيت نشوف لي كيسيون تاعي واش هما هادو كندير غونبليغ لي ريبونس كوريكت. شويه بديت كتصاوب بهم غير شويه وتعطيني هنايا كيبقاو لي هادو سو سون دي زيليمون بيرتورباتور باش نتلف شويه التلميذ. الله. اذا شفنا دابا
شفنا 4 تاع النماذج الاسئله. اباريمون والكليكي غليسي كنكليكيو نغليسيو ايماج سور ايماج ou bien texte sur image كنكليكيو كناباريو دو تكست مع تكست ياك وكنكليكيو نغليسيو عاوتاني دو تكست سور لو تكست. هادو 4 وهادو في الحقيقه لارجومون سوفيزون لانه هادو لا كوريكسيون لي اوتوماتيك. هنا لا كوريكسيون راه اوتوماتيك. ملي كنكري لو دوفوار تاعي او بيان لو تيست تاعي وكنحط كلشي الامور بالتوقيت تاعو بالمسائل راه كيتصحح تلقائيا. باقي الاسئله اللي كاين بالنسبه لكي سي ام راه شفناه. كتعطيه السؤال وكيختار غير واش بغي او بيان فو. لي ريبونس كورت هنا في لي ريبونس كورت خاصني نرد البال انني نكتب جميع الاحتمالات تاع داك الجواب اللي هو كور. الا كان واحد الكلمه خاصني نكتبها، يمكن يكتبها مينيسكول، يمكن يكتبها ماجيسكول، يمكن يبدا لا لتر الاولى بالماجيسكول. يعني جميع الاحتمالات اللي يمكن تكون عليها يمكن يكون عليها الجواب خاصني ندرجها في احتمالات الجواب الصحيح. نيميريك نفس الشيء، كيكون الجواب عن طريق ارقام افيك دي زونيتي. عندي لا كومبوزيسيون هنا كما قال لكم السي مصطفى ديك الساعه خاص il doit être évalué manuellement، يعني خاصك تكوريجيه انت تقرا وتجاوب. لاباريمون راه درناه. اظن انا كيبان لي باقي هاد سيليكسيون دو مو هذا راه داروا لكم واقيلا السي مصطفى راه كان داز في ذاك النموذج الاختبار اللي دار السي مصطفى، ولو غوكور اوديو واقيلا حتى هو راه داروا لكم. اظن السي مصطفى هذا الاخير هذا راه لارجومون سيفيزون بور لي تيب دو كيسيون اللي يمكن يداروا في تقويمات مختلفه. سي مصطفى يا خالد شكرا. بديت سي مصطفى بديت شويه داك راه اليوم القضيه حامضه شويه، كاينه تكون وصلت دابا شي 39 ولا 40 بحال. شكرا. إلا كاين شي أسئلة سي مصطفى ولا شي حاجة باش كاين شي أسئلة ولا شي حاجة تفضل. هذا السلام عليكم سي خالد، شكرا لكم والسي مصطفى. شكرا. واش تسمعوني؟ كنسمعوك السي، كنسمعوك السي هشام، كنسمعوك. بالنسبة عندي واحد التساؤل بالنسبة بارك الله فيك السي خالد والسي مصطفى وجميع الإخوان. بغيت نسولك السي خالد بالنسبة للغليساج سيغ ان طابلو اللي تخدموا به بارفوا بزاف، واش كاين هاد الإمكانية ولا لا؟ وشكرا. كاينه الامكانيه. اشنو غادي يدار اوتوماتيكمون انت غادي تتبع معايا استاذ. وسي خالد نتبع معك دابا حيت كما نعم سي مصطفى يمكن يصوب عن طابلو ايماج. خليني راه داكشي بغيت نقول. صافي سير سي مصطفى سير يلاه سير راه المساله راه بسيطه استاذ. لا زون دو كيستيون باردون باريمون. شوفوا شي نموذج هنا باغي ليسي ديبوزي هنا مثلا في ليماج. هنا راه استاذي الكريم يمكن تصاوب واحد الطابلو ياك في الوورد ياك الطابلو ودير ليه لي زيليمون هنا تاع الطابلو ياك وكتنزل كتكريي لي زيليمون اللي غايجليسي التلميذ واحد في الطابلو. جينيرال سا غادي التكست. الوغ التلميذ كيهز وكيحط اوتوماتيكمون لا كيسيون. اش كدير هي راه كتميموريزي لومبلاسمون. هي راه ما عارفه واش هذاك تكست ولا جنون ولا عارفه هي غير بانه هذاك الاليمون واحد
خاصك تحط في هاد لا بوزيسيون. فهمتيني يا استاذ؟ ما تحتاجش دير لهم لا السيزيد بلا ما يكتب. واسي خالد فهمت، شكرا بارك الله فيك. صافي لا قطعتيها يا استاذ ياك. لا باينه صافي. اذا سوف نخدم على ليماج، غندير دي كازون فورم ديماج. وي علاش؟ اولا اسمح لي يا استاذ قطعت. اولا كتحط المشاغبات والمشاغبات راه يخرج لكم السي مصطفى دابا راه يجي كيجي. كنهدو بك شويه البزاق الى السي مصطفى. انت الا شافوا ديك اللحيه عندك راه غيهربوا غير سكت عليه. دابا التلامذ فاش باش ايفيتي من انه يكتب ويمكن يدير لا فوت حيت الا رسمتي ليه طابلو ويكتب فيه يمكن واش كتب مينيسكيل عاوتاني واش كتب ماجيسكيل بزاف تاع لومباغا تما. الوغ ملي كتحط ديك الطابلو هو سو فورم ديماج وكتحط ليه لي زيليمون تكست هو راه كيكليكي ويجلس. راه ماشي زعما علمتيه شي عكز ولا شي حاجه، او كونترير. لان البرانسيب شنو هو التلميذ فهم، ماشي واش سخسختو ولا لا، المهم هو فهم. شكرا بارك الله فيك السي خالد، وشكرا السي مصطفى. ما تديرش علينا كان هذيك القضيه تاع الدعابه. كيف يتم تحميل نتائج التلاميذ؟ كيف يتم تحميل نتائج مزيان؟ سي مصطفى بارطاجي. سي مصطفى بارطاجي ليكرون وسير لذاك لو تيست اللي درتي ودير ليهم لامبورطاسيون تاع لا في اكسل اللي فيها لي ريبونس اللي درتي كاملين باش يشوفوها، ولا نمشي انا ندخل ليها؟ ماشي مشكل هذيك قدامي معليش ما تمشيش يا حيت انا درت ديجا انت ما درتيش لاقي ماما هي غادي نجيب الصويات لبنان. صافي واخا